الخير على كل مشاهدينا في كل مكان، وجولة في صحف القاهرة الصادرة صباح الأربعاء الموافق 4 مايو 2016 يصاحبني فيها زميلي العزيز جورج رشاد. صباح الخير يا جورج، كل سنة وأنت طيب. صباح الخير، كل سنة وأنت طيبة. وصباح الخير مشاهدينا الكرام مرة أخرى. هذه الجولة التي أعدها زميل محمد بسيوني نستهلها من جريدة الأهرام، وبدأ حصاد 7000 فدان قمح بالفرافرة حيث تبدأ خلال الأسبوع المقبل أعمال حصاد القمح والشعير في مساحة 7500 فدان بمنطقة الفرافرة بالوادي الجديد ضمن المرحلة الأولى من المشروع القومي لزراعة 1,500,000 فدان الذي أطلقه الرئيس عبد الفتاح السيسي في نهاية ديسمبر الماضي. طيب خلينا نسيب الأهرام ونروح إلى جريدة الأخبار وتوصيات بزيادة بدل اغتراب المعلمين من 300 إلى 300% والأطباء إلى 1000%. تفاصيل الخبر بتقول إن اللجنة الخاصة برئاسة النائب حسن محمد علي اللي شكلها مجلس النواب انتهت من دراسة وبحث متطلبات التنمية بمنطقة حلايب وشلاتين وأبو رماد من إعداد تقريرها، وأكدت اللجنة ضرورة قيام زيارة سنوية من البرلمان إلى المنطقة لمتابعة إجراءات سير خطط التنمية بها. وأوصت اللجنة بزيادة بدل اغتراب المعلمين ل 300% والأطباء إلى 1000%، وإنشاء معبر حدودي في المنطقة الحدودية مع السودان وميناء الحجيج، ومد شبكة التليفونات الأرضية وربطها بالإنترنت. نذهب إلى جريدة الجمهورية وهذا الخبر: تيسيرات جديدة لزيادة تحويلات المصريين. فقد بحث طارق عامر محافظ البنك المركزي مع نظيره الكويتي كيفية زيادة تحويلات المصريين في الكويت عبر قنوات شرعية للقطاع المصرفي، وأوضح أن المركزي المصري اتخذ العديد من الإجراءات لتيسير وجذب تحويلات المصريين بالخارج بشكل عام من العملات الأجنبية التي تقدر ب20 مليار دولار. مصر اليوم بتقول بدء سداد مقدمات حجز شقق الاسكان الاجتماعي لوحدات 3 غرف وصاله وتشطيب سوبر لوكس تشطيب كامل، والثمن بيسدد على 20 عاما بنظام التمويل العقاري، ويتم توفير دعم مالي لا يرد من الدوله لكل مستفيد بمشروع الاسكان الاجتماعي يتراوح ما بين 5000 و 25,000 جنيه حسب دخل المواطن. عودة مرة أخرى إلى الأهرام: مصر تدرس إنتاج الكهرباء من حرارة باطن الأرض وذلك انطلاقا من جنوب سيناء، حيث تدرس مصر حاليا تنويع مصادر الطاقة الجديدة والمتجددة بفكر جديد من خلال استخدام طاقة حرارة باطن الأرض في صناعة الكهرباء باعتبارها صمام الأمان للمحافظة على البيئة وخفض انبعاثات الغازات الدفيئة انطلاقا من بعض الأماكن في جنوب سيناء مثل عيون موسى وحمام فرعون. طيب خلينا نروح لجريدة الشروق وخبر عن حج الجمعيات. حج الجمعيات الخبر تفاصيله بتقول ان وزارة التضامن الاجتماعي اعلنت نتيجة القرعة الالكترونية لحج الجمعيات الاهلية لموسم الحج 2016 1473 هجريا باختيار 10,000 متقدم من اجمالي 97,000 تقدموا بالفعل بالطلبات. واوضحت الوزارة انه لاول مرة تم تنظيم 4 مستويات لحج الجمعيات الاهلية بدل من 3، حيث تم زيادة نسب الحج الاقتصادي بهدف التخفيف عن المواطن. ننهي هذه الجولة السريعة من جريدة الجمهورية وتركيب 1,000,000 كشاف إنارة وأكثر من 800 ملايين لمبة ليد شديدة التوفير لاستهلاك الكهرباء على مستوى الجمهورية. قال المتحدث باسم وزارة الكهرباء إنه تم توريد 186,625 لمبة لوزارة التموين ليصل ما تم توريده من لمبات الليد حتى الآن 12 مليون وأكثر. طيب معانا دلوقتي عبر الهاتف استاذ وحيد سعودي المتحدث الرسمي باسم هيئة الارصاد الجوية. صباح الخير يا استاذ وحيد. طمنا على الاخبار. الجو النهارده الجو الحقيقه حلو جدا، وكان في خبر بيقول ان في انخفاض ملحوظ في درجات الحراره من اليوم وحتى الخميس تقريبا، ولا اكتر من كده؟ لا اكتر من كده حضرتك، يعني يمكن على الاقل لغايه يوم الاحد الجاي هنستمتع فعلا بجمال فصل الربيع على مصر تقريبا على جميع المحافظات بما فيهم طبعا القاهره، والجو بالليل مائل للبروده مره اخرى، فدي فرصه طبعا تفكر ان هو طريق صباح لازم نهايه الاسبوع في اي منطقه سياحيه داخل مصر الاجواء جميله جدا فعلا. طب هتستمر لغايه امتى؟ يعني على الاقل لغايه يوم الاحد اللي جاي ان شاء الله. على الاقل معناه ان ممكن تستبدل اكثر من هذا.
هل من المتوقع تذبذب الاحوال الجويه تستمر لشهور؟ يعني احنا عايزين كده نطمن على شهر رمضان. لا لسه بدري طبعا حضرتك، ما اقدرش يعني احنا بنقول 5-6 ايام عشان بس يبقى في مصداقيه في الخبر، لان اصبح النشر الجويه بيتوقف عليها كافه الخطوط اليوميه بجزء قطاعات الدوله واستخدام المواطنين، فاي حاجه طبعا بتاثر على حتى حركه المواطنين. احنا ما نقدرش ندي اكثر من 5-6 ايام حضرتك. لكن ما فيش اي مؤشرات. طيب درجات الحراره بقى المتوقعه النهارده؟ ان شاء الله النهارده الصباح الاستمراريه عندنا من 23 ل 24 درجه، القاهره والولايات المتحده من 28 ل 29 درجه، انخفاض 10 درجات عن الامس. شمال الصعيد الفيوم بني سويف 31 درجه، وزير جنوب الصعيد درجات الحراره فيه مرتفعه تصل لحوالي من 39 الى 40 درجه. بالنسبه لشرم الشيخ والغردقه درجات الحراره كويسه هناك يعني؟ الجو جميل جدا. الجو حلو على ايام السخنه، والفتره الجايه هيبقى الجو احسن فيها حضرتك، في درجات الحراره فيها من 34 ل 35 خلال هذا الاسبوع تصل الى 31 او 32 درجه. نعم. بشكرك شكرا جزيلا استاذ وحيد المتحدث باسم هيئه الارصاد الجويه. ومن الارصاد الجويه الى حاله المرور، ومعنا عبر الهاتف سياده اللواء احمد هشام الخبير المروري. صباح الخير سياده اللواء. صباح الخير استاذ زهر، وصباح الخير استاذ رانيا وحياتي الساده المشاهدين. اهلا وسهلا يا فندم، وكل سنه وحضرتك طيب. اليوم هو اليوم العالمي للمرور، كيف يتم الاحتفال بهذا اليوم وسريعا خلفيه تاريخيه؟ بالنسبه لليوم العالمي للمرور ده بيتم الاحتفال به بالتناسب والتوافق مع عيد العمال، نظرا للاعمال اللي بتقوم بها الدول والمدن من ناحيه انشاءات شبكه الطرق والمجهود اللي بيبذلوه العمال لانشاء تلك الشبكات. حصل هذا العيد بالتوافق والتناسب مع عيد العمال، بحيث ان هم العيدين يكونوا في يوم واحد او في خلال يومين، بحيث ان الناس تحتفل بيه، وفعلا بتحتفل بيه الامم المتحده. هذا بالاضافه ان هو بيتم تقنين كافه الدول والمدن اللي هي اكثر حوادث، بالاضافه لاكثر الدول ازدحاما. معلوم ان بالنسبه لدوله الهند اكثر الدول حوادث في العالم، بالنسبه لبانكوك عاصمه تايلاند اكثر الدول ازدحاما في العالم. كل دوله بتقدم في الخدمات اللي هي عملتها بالنسبه لشعبها، سواء من ناحيه شبكه الطرق، من ناحيه الاجراءات اللي اتخذت من ناحيه الاخلال من الحوادث بالنسبه لتلك الطرق. سياده اللواء، ماذا عن الطرق والمحاور الرئيسيه في الساعات الاولى من هذا الصباح؟ بالنسبه للطرق الرئيسيه، معروف النهارده ورشه عمل رسميه لرئاسه الدوله والمدارس والجامعات بدات الكثافات الممريه الان على كافه خطوط السير، ويمكن ابرزها طرق 6 اكتوبر القادم من الجيزه اتجاه القاهره، نظرا لوجود مصادمه الان بين السيارتين اعلى النيل المتجه لعبد المنعم رياض. حاليا في كثافات مروريه قادم من الجيزه اتجاه القاهره. من الجهه الاخرى بالنسبه للطرق السريعه بدات الكثافات المروريه بالنسبه لطريق السويس الصحراوي القادم من السويس اتجاه القاهره اتجاه مناطق مصر الجديده وتحديدا اعلى كوبري الجيش. كذلك الطريق الدائري المتجه الى اعلى ونافع كوبري السلام المتجه الى مناطق اسكندريه بدات الكثافات المروريه. كذلك محور 26 يوليو القادم من مدينه 6 اكتوبر اتجاه مناطق ميدان لبنان والجيزه، ومنزل نحو 26 اكتوبر اتجاه القريه الذكيه ومحطه تحصيل الرسوم بدات الكثافات المروريه. لكن الحمد لله حتى تحت السيطره الان. معلوم لسه شارع عبد الخالق يصوت مغلق الان نتيجه لجوائع امنيه، فده عامل برضه مع الكثافات المروريه القادم من منزل كوبري اكتوبر اتجاه شارع رمسيس ومنه لمناطق الاسعاف. سياده اللواء احمد هشام، ايضا كما ذكرت من الكثافات المروريه منطقه الزهراء في المعادي كثير من المواطنين لهم شكاوى متعدده من هذه المنطقه، يعني هل هناك تنسيق بين احد رجال الاعمال الذي يقوم باعمال التوسعه في نفق الزهراء وبين هيئه الطرق والكباري، بين الهيئه العامه للمرور؟ يعني هو قام بغلق الاوتوستراد، ومساله التحويله اللي بنخش فيها الزهراء دي كل القادم من شقه تعبان وحلوان والمعادي والزهراء يعني بيقفوا من تلت ساعه لساعه الا ربع احيانا في المعادي. هو بالفعل في كثافات مروريه بنفس الموقع، وتحديدا القادم من حلوان اتجاه القاهره، لكن القادم من القاهره اتجاه حلوان الامور طبيعيه. هذا نتيجه عمليه التوسعه والاصلاح بالنسبه لنفق الزهراء المعادي وانشاء حاره جديده. لذلك قامت الاداره العامه لمرور القاهره بعمل تحويل القادم من حلوان الى القاهره، بحيث القادم من حلوان بيتجه يمينا اتجاه تحرير والنور، والدوران الى اليسار اتجاه خير زمان. هل هناك يعني حد اقصى للانتهاء من هذه الاعمال ان شاء الله من الدراسه من فبراير الماضي؟ ان شاء الله في خلال 60 يوم ان شاء الله هيتم الانتهاء باذن الله. 60 يوم. شكرا جزيلا سياده اللواء احمد هشام الخبير المروري.
طيب هنتوقف دلوقتي مع الفقره الزراعيه، وزميلنا عيد حواش هيقول لنا ازاي ممكن نختار الكنتالوب الكويس، نعرف الكنتالوب الكويس من الكنتالوب الغير كويس، خاصه ان دلوقتي هو الموسم الخاص بشراء الفاكهه. تعالوا نشوف مع زميلنا عيد حواش.